في عمري 21 سنة. عرفتها، شفتها من premier contact، شغل دخلت في قلبي. من تماك شغل نويتها. تما 21 سنة البنادم كان ça va conscient شويه، يعرف واش يدير واش ما يديرش. كانت حابة تكون معايا parce que كانت توري لي واحد الوجه، ماشي طفله اللي زعما اللي خلاطه ولا اللي تلعب ولا اللي تزغد هكذا. لا، كانت طفله directe. 9 سنين يقولها غير لسان، يقولها غير لسان. 9 سنين، bon، نقدر نحكي لك 5 سنين الاولين هذوك ما شفت منها والو، الحمد لله، لا مشاكل. انا كنت شاد روحي، صح غلطت غلطات، راك تعرفي l'adolescence، بصح كنت ناوي. تما هذيك الطفله، هذيك هي الطفله. صراو شي، صراو les problèmes. طفله جابت الباك ديالها، تطلع la fac، تشوف عينيها يتحلوا، ماشي مشكل. دوك البنادم يكبر ويتعلم ويزيد يشوف منها، mais شغل صراو مشاكل، صراو مشاكل. ساعفها شغل même يكون مشكل، même نكون انا مانيش غلط، زعما هي غلطه، معليش نساعفها. طفله مازالها صغيره، كان différence تاع l'âge 6 ans. تسمى انا دائما الكبير، دائما ناخذ la responsabilité باش نجوز واش صرا، باش mais هادو المشاكل كاين، ويكون ناس متزوجين وعندهم مشاكل، نجوزو parce que عندي un but في راسي، نتزوج بها ونروحو باش نفوندي une famille معاها ان شاء الله. بعد دارنا، بعد بابا، و la réponse سمعتها قبل، سمعتها من عندها قبل ما نزيد يروح بابا باش يعاود يشوف la réponse. قالت لي ما حبيتش هكذاك، وبقيت معاها parce que كي شغل كنت نشوف كي شغل ماشي بيدها، ماشي بغرضها. بقينا كيف كيف، كنا en contact، شغل ما كان حتى مشكل بيناتنا. هنايا هي حابة وانا حاب، نديرو كلش باش نكونوا كيف كيف. كنت قادر نوقف contre الناس كاع على جالها، même هي كانت تقول لي هكذا، قادرة توقف contre الناس كاع على جالي. حبيتها، حبيتها من قلبي، ما نكذبش عليك. انا حبيتها بالك ما حبيتش من قبل. حبيتها، كانت واش تقول لي امن، même بالك كانت تكذب عليا نامنها. كنت اعمى، صح كنت اعمى. قبل ما نروح mission déjà رحت خطبتها pour la deuxième fois. رحت انايا، ما بعدش دارنا، رحت لباباها، قال لي خاطيني من عندهم. منين من عندهم؟ قال لك من عند الدار. دوكا تما اللي ما عرفتش انا وراه ال problème. انا قلت مازال يماها شاده في كلامها كيما الخطرة الاولى. ضربت 3 jours ولا 4 jours هكذاك، رحت mission للصحراء الحاسي مسعود. كي حبطت تما، حبطت في l'aéroport، واحد une heure après قالت لي voilà حكيم راهم جايين يخطبوني نهار الخميس. انا c'était ال dimanche. قلت لها كيفاش راهم جايين يخطبوا؟ قالت لي يما قالت لها واش دايروا حكم جايين نهار الخميس. قلت لها نجي؟ قالت لي لا لا، ما تابوندونيش ال poste تاعك parce que خدمتك capable، على جال خدمتك، soi-disant خمت عليا. la veille كي حبط هضرت معاها، قلت لها voilà راني حبطت، غدوه ان شاء الله نجيب يما. قالت لي ما كان لاه تجيب يماك. قلت لها وعلاش ما كان لاه؟ قالت لي parce que بابا هضرت مع باباها وقال لها بلي مديت الكلمه، خلاص ما نقدرش نرجع لها، c'est bon خلاص. بريزاتني، ما عنديش حل واحد اخر. donc ما لقيتش تما، حوس كيفاش نهضر مع السيد هذا اللي خطبها. قالت لك ما تهضرش معاه. لو كان قالت لي من الاول ما حكي ما بين ما نقدرش نكون ليك وانا ناخذ راي دارنا و c'est difficile باش نخرج على رايهم منا، صح بالك من الاول بالك ما نحملهاش، parce que 10 تاع 9 سنين ماشي 9 شهر، بالك ما نقبلهاش. بصح كي نخمم بعقلي نخليها نتعذب يا مات. ايه، قالت لي راني معاك وما نسمحش فيك، وانت هو وانت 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 وانت. موراها بديت نجري كيفاش نفري ال problème. هما نهار اللي جاو شافوها، قالت لك ما شافنيش، قالت لك ما شفتو ما شافني. قلت لها كيفاش ما شافو؟ قالت لك ما دخلت ليهم ما والو. قبل ال fiançailles تاعها بديت نجري طيحه ونوض نحوس على ال numéro تاع السيد. قالت لك جيبوا لي انا نهضر معاه. جبت لها ال numéro، ما لقيت كي شغل ولات ثما ولات تتهرب مني. قول لها واش عيطتي له؟ تقول لي عيطت له، قال لي ماشي انا. وانا نعرفها، نعرفها ça fait des années، كي تحب دير حاجة ديرها هي. دائما كل ما نجي ندير حاجة ولا نشاورها، tant que مرتي ماشي صاحبتي. انا jamais درتها كي شغل صاحبتي، نشاورها في كلش، صغيرة وكبيره. راني رحت place، واش رايك؟ راح ندير كذا projet فلاني، واش رايك؟ شغل دايرها شريكة حياتي، شريكة حياتي، دايرها هي كلش. ما نكذبش عليك، دايرها هي كلش. من بعد بديت ن découvrir بلي هي تكذب عليا، ولات ما ت répondيش عليا. Des fois هي تكون avec ses amis mais ت répondi عليا في التليفون، ولات ما ت répondيش، تقول لي راني مجينيا. هي non، كانت توجد. كنت déjà كنت anormal، déjà كنت ما نهدرتش معاها، كنت نعيط لها في التليفون ما ت répondيش عليا، ولا تبعث لي SMS شباب وتقول لي فيه راني مجينيه، ما نقدرش نهضر معاك اليوم. Mais هي finalement هذاك le jour هذاك كانت كلش واجد، كانت موجده كلش. على حسب ما سمعت، عيطت لها 8 تاع الصباح، قالت لي راني في الدار، ما نقدرش نهضر معاك. Non، كانت عند الحفافات، كانت توجد في روحها parce que راحت بكري. مش فالها كانت كل ما نعيط لها ما ت répondيش عليا، ما ت répondيش، ما ت répondيش. Bon، كانت تكوبي لي، تكوبي لي، من بعد ولات ما ت répondيش. كانت 3 تاع العشيه. واش درت؟ رحت رفدت الطوموبيل، رحت قابلت الدار، سمعت الغناء هذاك وشطيح وكذا والزغاريت. C'était un moment inoubliable، واعر بزاف، ما نتقبلوش لا انا لا واحد اخر يصير له عفسه كيما هذيك، parce que مت وحيت هذاك النهار، c'était difficile. قابل الدار كنت نشوف كلش. العريس شفتو، كنت ما نعرفوش، شفتو هذاك النهار، مت وحيت، والله مت وحيت هذاك النهار. كنت حاب نطلع للدار ندير لهم خسر كلش. انا مانيش انسان تاع خساره، ما نحبش المشاكل، mais انا قلت هاي مظلومه، بالسيف عليها نطلع نعاونها. هي انا كان كلش كان موجداتو، هي اللي كانت دير كلش، هي bien organisée. Après 2 jours وين عرفت ملي كذبت عليا، كذبت في حاجه بينت كلش. من الاول كنت شويه شويه، mais نطقت كلمه كشفت كلش باللي راهي تكذب وكلش واجد. من بعد بديت نسقسي، شفت les amis تاوعي، سقست les amis تاوعها كيفاش منا، عرفت باللي كلش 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 كان تحت يدها. هي كانت ما كانت موجده كلش وانا معايا من جهه حكيم نحبك ونموت عليك وانت حياتي وانت قلبي وانت، mais من جهه واحده اخرى كانت حبت دير دار مع واحد اخر. كنت مغمض، حبه اعمى، كنت معمي tellement اللي كنت نحبها بزاف تعميت. Malgré كانت تكذب عليا ونقول ماهيش تكذب عليا، malgré بالك كانت ماهيش واش دير، قلت c'est pas vrai هادي دير لي هكا. كانت تبان لي un ange، صح ملايكه. بالك ما درتوش في روحي ال confiance اللي درتو فيها. وعلاش دارت هذا الشيء كاع؟ كون جاك شي واحد في بلاصتي يقول لك ما نزيدش ندير تاع الصح confiance في كاش طفله، parce que حاجه هذه c'est incroyable، histoire واعره بزاف. Mais non، انا ندير حاجه، كاين ربي سبحانه اللي خلق ما يضيع، وانا وكلت ربي ما ندير حتى مشكل، مانيش تاع مشاكل. وهي même هي تعرفني بلي مانيش تاع مشاكل. ما خليتها ربي سبحانه هو اللي داري. بالك ربي سبحانه هو اللي بعدها، بالك ربي سبحانه ما يحبش هذا الشيء هذا. Déjà هادو الحوايج هما اللي عاودوا شغل عاودوا نوضوني، شاد في ربي سبحانه والحمد لله.